مغربي على أعتاب مزاملة ميسي ومبابي، وجزائري يلجأ للمحاكم للرحيل عن فريقه. أبرز الانتقالات اللاعبين العرب المتوقعة هذا الشهر. سوق اللاعبين العرب المحترفين في قارة أوروبا سوف يكون مشتعلا، ونحن نتوقع العديد من الانتقالات المثيرة خلال الساعات والأيام القليلة المقبلة. نجوم سوف تنتقل للبايرن وباريس سان جيرمان، وآخرون سوف يفعلون الشرط الجزائي في عقودهم لتحقيق الحلم. إليكم أبرز الانتقالات المتوقعة للاعبين العرب في الميركاتو الشتوي. عز الدين أناحي. بدأت الأخبار تكثر حول رغبة عملاق الكرة الفرنسية باريس سان جيرمان في ضم اللاعب المغربي، وقد تزيد تلك الرغبة بعد مباراة باريس سان جيرمان ضد إنجيه، خاصة مع وجود علاقات متميزة بين الناديين. وتصريح واضح وصريح من فريق إنجيه بالترحيب بخروج نجم بطولة كأس العالم خلال شهر يناير لحل أزمتهم المالية. ريان أيت-نوري ظهير ويلفرهامبتون أحد المطلوبين بشدة خلال الميركاتو، ومؤخرا اتخذ نادي إشبيليا الإسباني إجراءات رسمية للتعاقد معه. وخطب الوكيل الشهير خورخي مينديز من أجل الظفر بجوهرة المنتخب الجزائري ياسين بونو بعد فشل صفقة انضمام يان سومير إلى نادي بايرن ميونخ الألماني. بدأ يتردد مجددا اسم الحارس المغربي المتألق ياسين بونو، والذي كان خيارا يتم دراسته داخل الفريق البافاري، ولكن تم تفضيل الحارس السويسري لخبرته في البوندسليغا. والآن عاد بونو للدخول على رادار بايرن ميونخ مرة أخرى، وهناك احتمالية لرحيله من إشبيليا إلى ألمانيا. رامي الزروقي. يمر اللاعب الجزائري بفترة صعبة مع نادي تفنتي الذي يتعنت ضد بيعه إلى فريق فينورد، مما أدى إلى تهديد اللاعب وممثليه إلى اللجوء للمحاكم من أجل تخليصه من الفريق الهولندي والسماح له بالانتقال في الميركاتو الشتوي. سفيان مرابط. يظل نادي ليفربول هو أقرب فريق لضم لاعب الوسط المغربي، وقد حدث مؤخرا تطورات بشأن تلك الصفقة بعد ضغط جماهير الريدز على ملاك ناديهم اعتراضهم المستمر على غياب الصفقات القوية. وقد يتحرك الفريق الإنجليزي خلال الأيام القليلة المقبلة لإتمام الصفقة والتعاقد مع نجم المونديال الأخير محمود حسن تريزيجيه. ربما آن الأوان للنسر المصري لكي يعود من حيث طار، فهناك تقارير جديدة في الإعلام المصري تفيد بوجود مفاوضات من قبل إدارة الأهلي المصري لاستعارة نجم طرابزون سبور لمدة 6 أشهر من أجل تدعيم تشكيلة الفريق في بطولة كأس العالم للأندية المقبلة بالمغرب. حاكم زياش. بعد انضمام جواو فيليكس إلى تشيلسي، بات من المؤكد خروج اللاعب المغربي في أقرب فرصة. والآن يقال في وسائل الإعلام الإنجليزية بأن إدارة البلوز طلبت من أسد الأطلس للبحث عن فريق جديد، ويبقى نادي ميلان هو الوجهة الأكثر قربا بعد رفض زياش للانضمام إلى بنفيكا كجزء من صفقة إنزو فرنانديز.